دابا شنو غادي نديرو؟ هكذا غادي نكونوا سالينا l'exercice 1. غادي خصنا دابا ندوزو l'exercice 2. دابا بحال بدينا غادي نبداو ندخلو في شوية ال calcul، داكشي شوية اللي باين ديال la gravitation universelle، وغادي ندخلو l'exercice 2 على بركة الله. قال لك on suppose que la Terre a une masse régulièrement répartie autour de son centre. يعني قال لك نفترض ان en supposant que، نفترض ان الكره الارضية عندها واحد la masse، داك ال masse ديالها بحال اللي كتقول كتجمع لينا حول ال centre ديال الكره الارضيه. قال لك هنا son rayon، هذا هو ال rayon، هذه هي الكره الارضيه، هذا هو ال centre ديالها. قال لك ال rayon ديالها هو هذا R اللي هي شحال تساوي؟ قال لك sa masse m، عندها واحد la masse m اللي هي شحال كتساوي؟ قال لك et la constante de gravitation universelle G، هذا هي اللي قلت لكم كيعطيوها لكم، اللي كاينه في la formule ديال la force اللي بغيتي تحسب la force. اذا كنستنتجو من خلال هاد l'énoncé انهم غيعطيونا نحسبوا la force. قال لك déterminer la valeur de la force de gravitation exercée par la Terre sur un ballon de masse M كتساوي 0.60 كيلوغرام posé sur le sol. اذا نشرحوا السؤال بعدا. قال لك حسب ليا la force ديال واحد la force gravitation exercée par la Terre، اللي كتاثر بها la Terre، sur un ballon، على واحد ال ballon de masse m، على واحد ال ballon B. يعني ها خصك تكتب بحال هكا، ما تكتبش ليه هكذا ال F اللي كيأثر بها B على T. لا، عارفين بانهم متساويين، ولكن خصك تكتب ليه هادي اللي كت représenter لينا هاد السؤال. voilà، حتى هنا الامور واضحه. الا بغينا نحسبوا هاد ال F T اللي كتاثر بها على B، شنو غنديرو؟ غير خصنا نكتبوا بحال هكذا F اللي كتاثر بها la Terre على B، قلنا ال relation ديالنا هي G مضروبة فاش؟ في ال m ديال la Terre مضروبة في ال m ديال البالون، على شنو؟ على la distance d au carré. وشنا هي la distance d؟ d بما انه قال لك الجسم البالون يعني محطوط على الكره الارضيه، يعني ما بعيدش بواحد la distance ولا شي حاجة بحال هكا. هذا هو البالون، ما بغاش يتصايب لي داك هكا. يعني شنو هي المسافه؟ يعني غتشوف ال centre ديال ال ballon وال centre ديال الكره الارضيه، يعني هي هاد المسافة هذه اللي هي r. اذا d هي r، d كتساوي r. اذا هذه غتولي مكتوبة لينا على هذا الشكل ديال G مضروبة فاش؟ في ال m T مضروبة في ال m B، على شنو؟ على ال r t au carré. هنايا تيخصك تنتبه للوحدات. voilà، الوحدات امر مهم. الوحدات امر مهم. هنايا كما كنشوفوا عندنا الكيلومتر، ما خصوش يبقى عندنا الكيلومتر، خصو يكون عندنا المتر. الوحدة العالمية للمسافات هي المتر. هنا الكيلوغرام غيبقى عندنا الكيلوغرام، هادي ما كنقيسو فيها والو لانها SI، يعني système international، في النظام العالمي للوحدات. وراه شفنا قبل شنو هي الوحدة ديالها، فيها النيوتن والكيلوغرام والمتر. المهم حنايا غنحاولوا دابا نديرو هاد ال calcul هذا. غنمسح هاد الشيء. المهم هادي الجواب هذا ديال السؤال الاول. عندنا السؤال الثاني، السؤال الثاني، عندنا السؤال الثالث. السؤال الاول قلنا. هذه هي ال relation، هي هادي. غنحاولوا نعوضوا كل حاجة في بلاصتها. G هي نكتبو هكا: G مضروبة فاش؟ في ال MT، مضروبة في ال MT، مضروبة في ال MB على ال RT au carré، بحال هكا. قلنا G شحال عندنا؟ G شحال كتساوي؟ هاد G هي هادي، هي 6.67 في 10. غنضربوها هنا شنو؟ ال MT. ال MT هي la masse ديال la Terre اللي هي هادي، اللي هي 5 مضروبة 5.98 في 10 أس 24 بالكيلوغرام، يعني ما غنحولوهاش. مضروبة لينا فاش؟ في ال MB. ال MB عطاوها لينا هي هادي، 0.66 كيلوغرام. حتى هي ما غنحولوش الوحدة، يعني عندنا اصلا بالكيلوغرام، ما غنديرو حتى شي تغيير. ولكن عندنا ال RT، ال RT كنلاحظوا انها عندنا بالكيلومتر، يعني خاصنا نحولوها للمتر. غنديرو 6، هي 6.38 في 10 أس 3، ولكن هادي بالكيلومتر. هاد الكيلومتر خصنا نحولوها للمتر. قلنا ان 1 كيلومتر كيساوي لنا 1000 متر. هنا هاد الواحد غنحيدو، يعني كيلومتر كيساوي 1000 متر. يعني هاد الكيلومتر هادي غنرومبلاسيوها ب 10 à la puissance 3 متر، يعني fois 10 à la puissance 3 متر. وبما ان هنا 10 à la puissance 3 fois 10 à la puissance 3، غنجمعو هذيك الاس، اولا دخل نيشان هادشي في ال calculatrice. موليني ما تنساش بان هنا عندك ال RT au carré، يعني هنايا خاصك منين تحولتي للمتر وعاد اجي دير لهادشي ال au carré. راه هادي très important، راه بزاف ديال التلاميذ كيغلطوا. كيبقى مثلا كي هو كيمشي كيسهم هاد التحويل وكينسى ما كيهزش داكشي au carré. دابا هادي خصك عاد تدخلها في ال calculatrice وتشوف شحال غادي تعطيك. هنا عندي واحد الغلط هنا في هاد ال G، نسيت ما زدتش واحد هنايا، واحد ال moins 11 في la puissance. المهم ما عليناش، هذا غير غلط في النقيل وصافي. يعني فاش كنت كنحط l'exercice هنايا ما زدتهاش. يعني هنا غتبقى لينا هنا واحد moins 11 fois 10 à la puissance moins 11. صافي، غتحسب، غتدخل هادي في ال calculatrice وغادي تعطيك ال résultat. هنايا غنهبطو نشوفو واش عندنا هادشي اللي كتبناه هنا، واش عندنا صحيح. ها هي هذيك ال G، هي هادي، هي 6.67 في 10 أس ناقص 11، هي هادي. الفوق هادي ال MT، ها هي هادي. ال M ديال ال ballon، ال M ديال البالون 0.60، ها هي. ولكن هادي هي ال RT au carré. هادشي تا هما راه حولو، باش نحيدو هاد الخط، ها هي تا هي راه حولوها للمتر، يعني الوحدة العالميه. ديما خصك تحول للوحدة العالميه. صافي، هادي من بعد ما كتدخلها في ال calculatrice راه غتعطيك 5.9. وما تنساش الوحدة العالمية ديال la force هي النيوتن. داكشي اللي غتعطيه لك راه بالنيوتن، يعني ال F اللي كتاثر بها الكره الارضية على داك البالون P. هما هنا سموه P، انا سميتو P، وهما الكره الارضية سماوها la Terre، رمزوا لها بال M. المهم ماشي مشكل، كتساوي 5.9 نيوتن. وبهذا غنكونوا جاوبنا على السؤال الاول ديالنا. voilà، الامر تنظن راه واضح وباين. هنايا هذا السؤال الاول ديال déterminer la force de gravitation exercée par la Terre sur le ballon de masse m. اذا دابا قال لك هنايا déterminer، يعني حسب ليه الوزن ديال الجسم، ال poids اللي هي ديك ال P، على واحد الارتفاع. D'un ballon placé dans un lieu، يعني في واحد المكان اللي l'intensité de pesanteur g كتساوي هاد الشيء. يعني ما سوقكش انت واش محطوط فوق الكره الارضية ولا بعيد عليها بواحد المسافه، لانه هنا هو عطاك هاد ال g هادي، ما قالش لك حسبها. كنعرفوا ان P كتساوي ال m fois g، اللي غنكتبو كتساوي ال m، la masse ديال الجسم هي هادي ديال البالون، هي 0.60 كيلوغرام، غنضربوها في ال g اللي هي اللي عطاها لينا 9.8 newton par kilogramme، وهذه بالكيلوغرام، والكيلوغرام غيمشي لينا مع الكيلوغرام، غيبقى لينا غير نيوتن. اذا منين غتحسب هذه في ال calculatrice غتعطيك واحد la valeur اللي هي 5.8 نيوتن. ها هي داكشي اللي داروا، ال m fois g، ال m هي 0.60 وال g هي ديك 9.8، هي هادي 5.8 نيوتن. Voilà. قال لك هنايا عاود غنشوفو دابا السؤال اللي من بعد. قال لك comparer les valeurs des deux forces et conclus، يعني واستنتج. يعني شنو؟ غنقارنوا les valeurs ديال les forces. هنايا في القيمة الاولانية عطاتنا 9، فاش حسبنا ال F اللي كتاثر بها la terre على داك البالون لقيناها كتساوي لينا 5.9 نيوتن، ومنين حسبنا le poids لقيناه كيساوي لينا 5.8 نيوتن، يعني كاين واحد الاختلاف بسيط في الفاصله. اذا كنستنتجو انه la force كتساوي لنا تقريبا le poids. وقال لك اذا شنو كتستنتج؟ غادي نقولوا لهم بانه هاد le poids راه كيساوي لينا تقريبا la force. Voilà، يعني واضح السؤال، يعني exercice باين، ما فيه حتى شي حاجة اللي معقده، ما فيه حتى شي حاجة اللي plus compliquée. خاص غير الواحد يمشي ت suivre les étapes. عندك قال لك حسب la force، غتحط ال relation ديالك، غتعوض فيها هذاك les valeurs اللي عاطينك وغتحترم الوحدات وغادي تخرج ال calcul ديالك. قال لك حسب ليا le poids. Le poids ديما كتخدم بال P fois كتساوي ال m fois g، وهاد ال g هادي على حسب عطاها لك هي هذيك. قال لك certaine altitude، راه غتمشي غتخرج هذيك ال g اللي كنا شرحنا في الدرس، هي اللي باش غتخدم. وهذيك راه قليل فين تيعطيوها، غالبا تيقول لك حسب لي غير ال poids، ما تيبغيش يعقدها لك. كتشد هاد ال P كتساوي mg كتخدم بها نيشان. وبهذا غادي نكونوا سالينا l'exercice 2 ديالنا. Voilà، دابا غادي ندوزو نخدمو l'exercice 3. L'exercice 3 راه ما عنديش ال corrigé ديالو، يعني غادي نخدمو معاكم داكشي spontané، داكشي اللي غندير راه هو اللي كاين، ما كايناش شي حاجه. غنبداو على بركة الله. قال لك un corps S de masse m كتساوي 50 كيلوغرام se trouve à une altitude h égale à 10 كيلومتر، يعني هذه هي الكره الارضيه، par rapport au sol terrestre، يعني.